السلام عليكم زبائن مكتب ابو ابراهيم 2 للموبايل. اليوم جبنا لكم جهاز وكالة فرنسي اصلي 100%، ذاكرته 64، الذاكرة الداخلية مالته تكون 4، بطاريته 4000 ملي امبير، ايضا الشاشة مالته 6.2 بوصة، يعني حالة حال A30، حتى كشكل كاميرات يكون بيه 3 كاميرات خلفية 48 ميجا بكسل، وايضا بيه بصمة اصبع وبصمة وجه. كامل مواصفات، ينزل لعبة البوبجي العالمية، كل برامج التواصل الاجتماعي تنزل بيه، عندكم بيه ضمان حقيقي، واغلب الزبائن اللي عندنا يعرفون ضمان مالتنا الحقيقي شنو. ضمان 10 ايام، اي خلل بيه مصنع يستبدل. تجينا المحل تقدر، مكاننا عنواننا بغداد الراشدية حي القدس مركز ابو ابراهيم 2 الموبايل، او ندز لك المندوب يسوي لك بيه استبدال باللي يعجبك انت. طبعا جهاز سعره فقط 100,000 دينار مو اكثر، وها التوصيل مالته يكون مجاني لكل محافظات العراق.